السلام عليكم les amis، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جيناكم واحد ال vlog خفيف وظريف. اليوم حنا في كازا في la ferraille ديال السلميه. غنديكم عند واحد الاخ شفيق، عنده pièces ديال الرونج، فهمتيني؟ الدخلة ديالو الدخلة مع المدرسه، الدخلة ديال المدرسة هي هذيك. كاينه هاد المدرسه، كاينه هنايا، وهو عنده المحل ها هو هنايا كما كتلاحظوا معايا هنايا. ندخلوا ونشوفوا ال pièces. خويا شفيق، شفيق، ça va؟ كلشي مزيان؟ بخير؟ لاباس عليك؟ مزيان. الله يبارك فيك، الله يعافيك. المهم اليوم خي شفيق، شنو عندك هنايا خي شفيق؟ عندنا pièces ديال ايفوك، ديال ايفوكات يعني كاع السيريات من 2012 حتى 2020. ون سميتو؟ الجاكوار XF. جاكوار. XF nouveau 2017 غوسيلي. والتوارق، بي امات، البي امات كاملين، السيريات كاملين كاينين. وبالنسبة هاد بيبي فيلار. الفيلار، فيلار كاع ال séries ديالها كاين، العادية وكاين dynamique ديالها، كاع les séries ديالها، موتو 4 cylindres، V6، كلشي كاين pièces كلشي ديالها. كاين pièces ديالها. كلشي كاين ديالها. هذا هذه ديال بيبي فيلار. بيبي فيلار ثاني عاود. بيبي هذه فيلار الاخرى. الاخرى، شنو الموديل هذه؟ هذه 2023. 2023. OK، مزيان. غوسيلي حتى هي كاين خاوي وكاين dynamique ديالها، dynamique ديالها هي اللي من dynamique هي القدام ديالها. اه، dynamique. وهذا ديال هذا ديال الرونج، الرونج 2000 و هذه ايفوك 2017، 2018، ايفوك 2017، دي complet حتى هي. داك زينة وكلشي complet، la mécanique، ال carrosserie، كلشي كاين. مزيان. la mécanique، كلشي كاين. اللي بغى شي حاجة الاخوان عند الاخ شفيق، فهمتي، كلشي كاينه ديال الرنج. مرحبا بالجميع ان شاء الله، pare-chocs ديال اللور القدام. مرحبا بكم، خصكم شي pièce مرحبا. مرحبا ان شاء الله. انا نخلي لكم سميتو، انا نخلي لكم النمرة ديالو في الاخير الفيديو، ولا خصو شي حاجة مرحبا به، فهمتي، يتواصل معاه direct à part شي حاجه، فهمت؟ يلا الدراري ان شاء الله.